بسم الله الرحمن الرحيم. أحييكم. طبعا في هذه الحلقة أعيد فأستذكر أغلب اللي أخذناه خلال شهر رمضان حول بناء الصحة والعافية لنستمر بعد شهر رمضان بهذه الأمور. وأتمنى مع انتهاء شهر رمضان والصيام أن لا نقف عند هذا الحد، لنأخذ هذا منهاج ثقافي لحياتنا ومسار أيامنا، ليكن هذا طعام العائلة وسبل من سبل التنوير التثقيفي الصحي الغذائي السليم، ومنهاج كامل مكمل لنا. أعيد هذا البناء بعد الانتهاء من الصيام. سنبدأ بالإفطار والغداء والعشاء ونعود إلى حياتنا السابقة. قلنا حياتنا السابقة، لكن ليكن ذلك منهاج مختلف عن ما قبل رمضان، يعني ما بعد رمضان ليس كما قبل رمضان. هذا من قوانين أسسنا الصحية. بدأنا الآن نعود إلى حياتنا الطبيعية من إفطار وغداء وعشاء بعد أن انتهى فصل معين كان به طاعة وقرب من الله، وبنفس الوقت ثقافة صحية غذائية تنقي جسدنا من السمية. نحافظ على نسب الملح، بل نقلل منها أكثر في الإفطار، لأنه راح يدخل عندنا وجبتين أو ثلاثة وممكن يكون نسب الملح ارتفعت قليلا. نحافظ على علم المذاق، لا نفسد علم المذاق، لا نخرب علم المذاق. علم المذاق عندما أردنا أن نتناول الطعام خففنا الملح، خففنا السكر، خففنا اللحم، خففنا الطماطم، فكان مذاق الخضار مثل ما هو، لتعمل لنا بصمة بيولوجية في دماغنا، لتقود بوصلة الشفاء داخل أجسادنا حتى تتطهر خلايانا كما نرى الماء أمامنا. عندما نمسك الماء الزلال، الماء الصافي كما نراه، تكون خلايا أجسادنا بعد شهر رمضان قد أصبحت كما رؤية الماء، كما رؤية الماء، لا يوجد بها سموم. لماذا نلوثها؟ ما العمل؟ الأول نخفف من الملح أكثر ونوازن هذا التخفيف. الثاني دعوة لكل المطاعم. للأسف أغلب المطاعم ماذا يفعلون؟ الطعام عندهم بيزيدوا نسب الملح. أول ما يفعلوا يخففوا الملح، اللي عايز ملح زيادة يحطوا له مرشة ملح، بيرش على كيفه، على كيفه بيرش. واللي تعود على نمطية الملح المنخفض هو الأنسب. ما أحد بيقول أنا ضغطي منخفض إذا نزلت الملح بينزل أكثر. ما في علاقة جدلية بين هذا وذاك. ضغطك منخفض لما توازن طعامك وغذائك بتوازن ضغطك. أما لما ما له علاقة أنك ترفع الملح وتنقص الملح في مسألة ضغط دمك، لأنه التوازن هو العنوان. شخصيا محدثكم، إذا أنا سويت الطبخ عندي بالبيت بيدي تعلمون لا أضع ملح أبدا، ويستمر فترة طويلة من دون ملح، ما أشعر أنه ضغطي تخلخل ولا دوخة ولا شيء، لأن طعامي متوازن. أنا لا أدعوكم أن توقفوا الملح بشكل نهائي وكلي، اجعلوه لكن خفيف، استبدلوه بالليمون. هذا الأول. الثاني عيدوا برمجة الاستيقاظ المبكر. رمضان عندما جاء تلخبطت الساعات، صار السهر، قيام الليل والتهجد، صلاة الفجر حتى قيام طلوع الشمس وإلى آخره. الآن راح يدخل العيد. في الثلاث أيام العيد يبدأ البرمجة التدريجية لإعادة التوازن. أكبر ضرر السهر. خلص شهر رمضان خلاص ما عاد في ضرورة أنه نبقى نحن نأكل في الليل لأنه انتهى، أصبح عندك رجعت على وضعك الطبيعي. لا تسهر، عود جسدك ببطء، اجعل 10-15 يوم نام كل يوم، قلل ربع ساعة ربع ساعة ربع ساعة، واصحى قبل ربع ساعة.
تجد نفسك توازنت. يجب قبل الساعة 12 تكون نايم مشان انت تكسب الصحة والعافية، مو تكسب الهدم، تضع ايدك على خدك نادما متحسرا انه انا طلعت برمضان بشكل جميل وجيد وخربت بعدين. من الآن خذ قرارك، من الآن ضع الفكرة في ذهنك ورأسك، إن وضع الفكرة في ذهنك ورأسك تقودك للنجاح. قل بسم الله إنني أريد أن أبدأ بعد عيد الفطر بإذن الله لتوازن نومي. أول شيء، كثرة السهر تعمل كسل وإرهاق وخمول وقولون وعصبية وكآبة وتوتر وسمنة الدهون، وتأثر على القلب والغدة. النوم الباكر ينظف جلدك، ينقي جسدك من السمية، يشرح صدرك، تتوازن مع الكائنات الأخرى، سواء الكائنات التي خلقها الله ونراها والتي خلقها الله ولا نراها، تتوازن معها، لأنها كلها تنام باكرا تصحى باكرا. حتى لو لم يكن لديك عمل، اربط ساعتك البيولوجية في دماغك على ساعة محددة تستيقظ بها. لا تجعلوا أولادكم ينامون كما يشاءون وكيف يشاءون، عودهم على الانضباط والنظام. إن التعود على الانضباط والنظام في المواعيد والوقت هذا هو قانون إسلامي بحت ديني. ألا ترون العمرة والصيام والإفطار والصلوات لها أزمنة محددة؟ ما فيها تجاوز. إيش معنى هنا أزمنة محددة وباقي أزمنتنا مفكوكة؟ منخلي الولد ينام أي وقت ويصحى أي وقت، يأكل بأي وقت ويشبع بأي وقت، ويجي بأي وقت ويطلع بأي وقت، ويدرس بدون تنظيم ويروح بدون تنظيم. هذا بيقود إلى الفشل. الله سبحانه وتعالى علمنا لكل شيء ميقات. الصلاة ميقات، الصوم ميقات، الحج ميقات، العمرة ميقات، زمن محدد، تايم محدد. فهذا نبراس، هذا الدين. أما الفوضى تصنع فوضى داخلية، فوضى في أعضائك، في كبدك، في بنكرياسك، فوضى في تفكيرك، في منهجيتك، في نظمك، في إعادة بنائك، تصبح همجي. لنعلم أولادنا مع نهاية شهر رمضان، انتبهوا الآن بدنا نعيد التوازن. العيد معكم فرصة، بعد العيد نام بدري اصحى بدري، أول يوم تتعب بعدين تتعود. هذا مهم جدا لبناء حياة صحية مثلى وأفضل. لا تهجموا على أكل اللحوم في الأعياد والحلويات بكثرة، سيبكم إسهال وبتختل الشوارد. كلوا القليل، ارحم معدتك، ادخل على الطعام متدرج، لا تأكل بسرعة، لا تأكل 3 وجبات في أول يوم، إفطار غداء عشاء، لا، افطر وتغدى متأخر، وكان الله يحب المحسنين. خفف من الحلويات، كل لكن بنسب قليلة، كتر من شرب الماء، كتر من المشي، حاول تنام بدري وباكر، حاول لا تتعشى متأخر، تعشى بدري. ثاني يوم، ثالث يوم، إذا أردت أن تصوم 6 البيض صم بنفس طرق رمضان اللي شرحناها، وبعد ذلك بيتك عادي، طعامك عادي، لكن أكثر من الخضار، أكثر من السلطات، استمر في المشي، استمر في المشي. إذن الشيء الجديد، الدرب الجديد، الطريق الجديد هو أن تنام باكرا وتصحى باكرا، علشان تمسك الصحة من حديد وتمشي على نبراس وطريق صحيح وسديد وسليم، وتبني صحة جلدك، صحة نفسيتك وعافيتك باستمرار أيضا من جديد. ما أن تدخل رمضان الثاني بإذن الله، إذا الله أعطانا عمر، تجد نفسك إنسان آخر في الصحة والعافية والثقة، إنك تبني أنت ثقافة، تبني حضارة، تبني مجد، تترك الأدوية، حتى الأدوية تتركها، القلق والنوم ما عاد فيه، قولونك ما عاد فيه، كله تستفيد. لذلك في حلقتنا القادمة بإذن الله سنتحدث عن آثار الشفائية لمرض القولون، الآثار الشفائية، كيف نعمل منهاج لا نؤثر
على القولون، لأن إذا مرض القولون مرض الجسد كله. مرضت النفسية والرقبة والشد العصبي والتوتر والإمساك والإسهال أو كلاهما، وقد تنشأ أورام حميدة أو غير حميدة ويتلوث الدم. إذن ضمن هذه الحلقة ونحن نستعد لعيد الفطر، ليكن هذا الاستعداد هداية لنا غذائية وصحية. ممكن إنسان بيقول أنا بحط يدي على خدي كده وبقول أريد أن أسهر وأريد أن لا أنام إلا الفجر وأنام متأخر وأسهر وأسهر وأسهر، ترجع في كدر وضيق نفس وربو وأزمات تنفس وهضم سيء وعد المشاكل مرة أخرى، وأنت انفصلت عن قوانين الكون. تناغم مع قوانين الكون تكن سعيدا. شكرا لكم لإنصاتكم واستماعكم لهذه الدقائق الجميلة التي أتمنى أن تساعدونا في نشرها، لننشر الثقافة الغذائية في كل مكان. وتكفي أن تحضروا الإعادة بقناة اليوتيوب، قناة بيتي على اليوتيوب. عيدوا كل الحلقات حتى بعد رمضان، انتهى رمضان عيدوا، تصبح لكم كالذكريات الجميلة. أمس كان رمضان، تذكروا أول يوم إيش تكلمنا، تذكروا الثاني والثالث والرابع والخامس و كل هذا نبراس وصحة وعافية. ومساعدة النشر توصل الثقافة لأبعد مدى. أحييكم من جديد، آمل أن ألقاكم في صحة وعافية. شكرا لكم على بقائكم معنا طيلة هذه المدة، طيلة هذه الدقائق، طيلة هذه الأيام. كأننا أصبحنا أسرة واحدة، كأننا أصبحنا بنيان واحد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وارحمنا واهدنا إلى صراطك المستقيم دوما، وابعد عنا مقتك وغضبك. يا الله اجعلنا سعداء، واغننا بفضلك عمن سواك، ولا تحوجنا لأحد، وحقق أمنياتنا جميعا، أمنياتنا جميعا، واشفي كل مرضانا. بالنهاية أحييكم. هذا أنا محمد عمر أبو راشد من استديوهات قناة بيتي، قناة البيت العربي في الرياض. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.